Bonjour chers étudiants et étudiantes. Donc, في هذه الحلقة هذه غادي ندويو على l'introduction. ندويو على quelques les consignes à respecter في l'introduction. Donc هنا كما كتعرفوا l'introduction elle est importante بزاف. Pourquoi? Parce que أول حاجة كتسانتيزي لو طرافاي ديالكم كامل. ثاني حاجة هو أن لونكادرون ملي كيقرا لو طرافاي ديالك كيمشي ديريكتومون l'introduction باسكو من l'introduction غيعرف لورينتاسيون ديال لو طرافاي ديالك كله كيفاش داير. Ce qui fait elle doit être particulièrement traitée. خصها تعطى une attention particulière. وأنا كنصحكم تخليوها آخر حاجة. اوكي خليوها اخر حاجه حتى لو طرافاي ديالكم ديك الساعه تكون عندكم اون فيزيون تري كلير تري بيان. دونك هنا في لانتروداكسيون هذه اول حاجه كنبداو بها هو كندويو على لو كونتكست جينيرال دون لوكيل ليتود ا ايتي افيكتوي. اوكي كدوي مثلا كتقول ودي راه المحيط عرف في السنوات الاخيره واحد مجموعه من التقلبات. اوكي ولات واحد التنافسيه كبيره في السوق. دونك كدوي مثلا تنافسيه كبيره تقدر تدوي عليها بارقام فهمتي تقدر تدوي عليها مثلا بمعطيات علميه من دار شي ارتيكل تجيبو تسيتيها عندك. دونك كتقول اودي هاد المنافسه وهاد التقلبات ديال السوق كيخلي لونتربريز كيحتم عليها انها تكون بلو اتونتيف لهاد لي توربولونس. دونك هنا وتجيري لي ريسك ديالها باش ما تكونش باش ما تقصاش من المنافسه وما تكونش مثلا لا سيرفي ديالها en question. Maintenant, je suis en train juste de donner un exemple. Donc, هنا كتقول ودي l'entreprise هذه باش تيفيتي لي ريسك. حنا كنعرفوا بان l'audit هو un outil parmi les outils importants ديال الجيستيون ديال الريسك وديال لا بريفونسيون كونتر لي ريسك. دونك هنا كتقول داكشي علاش l'entreprise خصها ديما تسوي دير دوا توجور هكا بروسيدي ان اوديت هكا اللي غينفعها انها تعرف لي ريسك ديالها فين كاينين ولي فاي ديالها فين كاينين تكوريجيهم. دونك انا لاحظتوا معايا هنا انتقلنا من العام الخاص كنا دوينا على المحيط وعلى المنافسه وداك الشيء وجينا في الشركه وملي انتقلنا للعام الخاص بينا الاهميه ديال الموضوع اللي حنا بركين كندويو عليه اللي هو لوديت. دونك انا جيت من العام الخاص دونك انا عندي واحد السويفي سلس زويون. دونك تمي جاي من العام الخاص تري بيان. دونك انا ملي كنت غادي هذا كنبين هاد لو طرافاي هذا شنو الاهميه ديالو. دونك هنا كندوي جينيرالمون على دو بوزوان اللي غيجاوب عليهم هاد لو طرافاي هذا. دونك هنا كاين لو بوزوان ماناجيريال كاين بوزوان سيانتيفيك. بوزوان ماناجيريال سي بارابور لي زونتربريز. اوكي هاد الموضوع اللي انت غدوي لي عليه شنو غيستافدوا منه الشركات شنو غيزيدهم شنو غيستافدوا منه. والبوزوان سيانتيفيك هو ان هاد سميتو هو ان لا كوميونيتي سيانتيفيك والبحث العلمي شنو غيستافد منك. تقدر تقول مثلا سورتو الا كان ان طرافاي كي غاغ غتقول ودي انا ملي قلبت لقيت سميتو المصادر قليله فهاد لاكس دو ريشيرش. داكشي علاش بغيت نساهم في هاد لاكس دو ريشيرش نزيد لو طرافاي ديالي هكا باش يوليو دي طرافو. دونك نولي نعطي واحد لو طرافاي في هاد لاكس دو ريشيرش نعطي اون فالور اجوتي. اوكي تري بيان. باغ لا سويت كتجي وكدوي على الكاستيونير كدوي على البروبليماتيك ديالك. دونك انا كما تلاحظوا هنا بروبليماتيك سي اون كاستيون خصو يطرح سؤال بعلامه استفهام. اوكي تري بيان. دونك هنا ملي كطرح البروبليماتيك باش تجاوب عليه تقدر دير دي سو كاستيون كوم سا. تقدر دير ميم دي زيبوتيز. دي زيبوتيز كاسكو ساك دي زيبوتيز هما واحد لي ريبونس بريالابل واحد لي ريبونس اونتيسيبي اللي انت كتحطهم فرضيات. اوكي اللي ماشي بعلامه استفهام كتعطي اجوبه مسبقه كتقول ديك اجوبه انت يلاه باقا. دونك كتحطها كتقول تا نجي من بعد في سميتو في الانتربريتاسيون داكشي وغنتاكد ليبوتيز الاولى يا اما غنفاليديها مثلا الريفيزيا ليبوتيز الثانيه والثالثه والرابعه وكم سا كنجاوب على البروبليماتيك ديالي. هذه مثلا داخله في ديمارش كونتيتاتيف كاين ديمارش كاليتاتيف حتى هي عندها دي زوتي ديالها. دونك هنا كاين دي ميثودولوجي ضروري ما تدوي على ان ميثودولوجي كيلكونك باش تجاوب على البروبليماتيك ديالك. هادشي بارابور الميموار بارابور ستاج غالبا ما تيكونوش بزاف هاد لي ميثود اكزيجونت. هاد البروتوكول زعما ما كيكونش بزاف اكزيجونت. بوركوا باسكو ستاج ديالك انت ديريكتومون غديرو في اون اونتربريز. دونك انت عندك واحد البروبليماتيك دا غتشدها غتفاليدي في ديك لونتربريز اترافير داك لو ستاج. دونك لو ستاج رابور ستاج كيكون اون تيرم دو سا كيكون موان اكزيجون. تري بيان. دونك هنا ملي كتقول كطرح البروبليماتيك ديالك ولي سو كيستيون ملي كتحط لي زيبوتيسيون على ليو صافي كتحط لو بلان ديالك باش نجاوب على لا كيستيون واش شنو ندوي في بارتي الاولى شنو غندوي في بارتي الثانيه. دونك هنا كتلقى راسك صافي كتحط التوجه العام ديال الطرافاي ديالك. دويتي على السياق العام دويتي على السياق الخاص حطيتي البروبليماتيك ديالك قلتي قبل منها شنو الفالور اجوتي اللي غيدير لو طرافاي ديالك. ورا بروبليماتيك كتحط لي سو كيستيون ولا كتحط لي زيبوتيز جينيرالمون من وراها كتحط ودي انا باش نجاوب على البروبليماتيك شنو لو بلان اللي غنسويفي. هكذا كتكون دويتي على
l'ensemble des mentions obligatoires اللي خصك ديرهم في لا بروبليماتيك ديالك. هنا بروبليماتيك خصها تكون 2 حتى 3 باج. اوكي ما تكونش صغيره بزاف، اون باج جينيرالمون ما كافياش، وما تكونش عاوتاني طوال بزاف من 3 باج ولا 4 باج. راه دي تيست دكتورال قال لك كتلقى فيهم 3 باج. دونك هنا خصها تكون بين وبين هاد لي زيليمون اللي قلتهم لكم il faut les mentionner بحال 2 ولا 3 باج كوم سا كتكون جاوبتي على كتكون زعما tu as bien structuré la problématique ديالك bien sûr en faisant attention les erreurs ديال l'orthographe اللي غندوي عليهم فيما بعد. Je vous souhaite bon courage. Il a عندك شي question في quoi que ce soit, posez-la au niveau de commentaire. غادي نجاوبكم ان شاء الله. Donc je vous souhaite bon courage et à bientôt.